يا سليمان مرر رسالة 17/7، مرر رسالة 17/7 من المقاومة الجنوبية إلى شعب الجنوب في كل مكان. مررها إلى الضالع الصمود، مررها إلى أبين، مررها إلى حضرموت. عدن تنتصر، عدن تتحرر. مررها إلى كل مكان في الجنوب. المقاومة الجنوبية تطلب من شعب الجنوب رفع الأعلام في كل مكان، على كل منزل، على كل جدار عمارة، في كل شارع، في كل حارة. العيد عيدين، عيد الفطر وعيد التحرير. شعب الجنوب يرجى الاهتمام واخذ الملاحظة بعين الاعتبار. رفع الأعلام، ومن لا يملك علم رسم العلم على الجدار، على الأطفال، على النساء، على الشباب في كل مكان. رفع أعلام الجنوب. أنظار العالم مسلطة ومتجهة على عدن. الأنظار في العالم صوب عدن. عليكم رفع الأعلام في كل مكان. عدن تتحرر، كريتر تتحرر.